بص على البلد اللي باصت. ناس كتير تزهق بس ما تقدرش تمشي، تمرض وهي زهقانة. يبص على الامارات اللي قاعد احسن من امارات اوروبا. يبقى الحرف متعب والشر مزاج والسر كيف. دلوقتي بقى اسمها من فوق. بلد اللي يشوفها من فوق غير اللي يشوفها من تحت، ومن تحت مسخ. عارف يعني ايه وطن يا احمد؟ احنا في زمن المسخ. هتطلع لسيادتك في جورنال بكره، مش هتلحق تشوفها. عايز اخلص الناس حسين من قانون ساكسوني. تعرفه؟ زميلي وصاحبي يا فندم. اضربه كف على وشه. أموت كأني أقعد حطب ولا أموت بني آدم؟ هو لما يرشح نفسه محدش يقدر يقول له لا، هي دي الديمقراطية وإحنا في بلد ديمقراطي. بتخليهم 100% انت غفور ورحيم. حاولوا تشوفوا الغرفة تقلع 20 درجة دلوقتي يا جماعة. عبدالله ما تقلع. لازم تعرف انك انت في امان بسببي وانت في نعيم بسببي. آدم مغرور، خاين لبلده، حاقد على كل اللي فيها.
مرجحة. هلا هلا هبة، هلا هلا هبة.